كلنا بنحب المغامرة وزيارة الأماكن الجديدة، بس في أماكن ممنوع زيارتها تماما لأغرب الأسباب، منها جزيرة سنتينيل في الهند. دي قصة الجزيرة وسكانها الأصليين. تخيل نفسك معزول عن العالم الخارجي، مفيش كهرباء ولا نت ولا مدن. أعتقد ده ممكن يكون من أسوأ كوابيس أي شخص عايش في عصر التكنولوجيا، بس سكان جزر السنتينيل اختاروا العزلة دي بإرادتهم التامة لمدة 60,000 سنة. تعتبر الجزيرة من جزر الإندمان الهندية في خليج البنغال، وبتمتد على مساحة 72 كيلومتر. الجزيرة تابعة للإدارة الهندية، لكن السيطرة عليها ترجع لسكانها الأصليين اللي دولة الهند احترمت رغبتهم في الانعزال وقررت منع أي زيارات للجزيرة وإعلانها كمنطقة محظورة. مش معروف كتير عن سكان الجزيرة غير شوية معلومات بسيطة قوي عن لغتهم وثقافتهم، ولحد يومنا مفيش أي تعداد لعددهم اتسجل قبل كده. كل اللي معروف عن سكان الجزيرة أشياء بديهية جدا، زي إن المصدر الأساسي لغذائهم هو المأكولات البحرية اللي بيصطادوها بالرماح من على الشط. تم رصد صور ليهم بيمارسوا طقوسهم وحفلات الشوي على شاطئ الجزيرة قبل كده، ومعروف عنهم إنهم مش بيحبوا الزوار تماما وبيسدوهم بطرق سلمية في البداية، زي الطيارة الهليكوبتر اللي راحت تصورهم وفشلت بعد لما رماها السكان بالطوب والرماح. لكن لو حد قرب وحط رجله على الجزيرة بيوصل الموضوع للعنف والقتل أحيانا. ففي 2006 حاول 2 صيادين الوصول للجزيرة، مع العلم إن الجزيرة محظورة من محيط 5 أميال، وبالفعل وصلوا. ولكن أهل الجزيرة رحبوا بيهم بالرماح والأسهم وخلوهم عبرة لمن يعتبر. يمكن ما تكونش دي أكتر حاجة مخيفة في قصة الجزيرة. أكتر حاجة مخيفة في القصة فعلا إن أهلها بانعزالهم عن عالمنا وعدم اتصالهم بيه أكيد مرت عليهم أمراض إحنا ما عندناش المناعة ليها، والعكس صحيح. ويمكن ده يكون السبب الأول والأهم إنهم رافضين العالم الخارجي، والهند شايفة وجهة النظر في الموضوع، عشان كده خايفة على البشرية يتنقل لها أي أوبئة مجهولة وترجع سيناريوهات عصور زمان. لما تفكر في السفر والمغامرة ما تخليش خيالك ياخدك لجزيرة سنتينيل، وخليك في أي مكان مش محظور وأمان، لأن العالم كله مش عارف أسرار أهل الجزيرة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك وسبسكرايب لقناة آفاق عشان تتابع كل جديد.